السلام عليكم أصدقائي صديقاتي تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في درس جديد من دروس سلسلة الفرنسية للسادسة ابتدائي. إن شاء الله درس اليوم سوف نتطرق إلى لي بارتيسيب، درس تحت عنوان أو اسمه لي بارتيسيب. درس سوف أشرحه بكل بساطة، درس ليس بالصعب، درس كباقي الدروس، وإن شاء الله تيتحط في الامتحان الموحد ديال الدورة الثانية، يعني خصك ضروري تكون فاهم هذا الدرس هذا. نبداو على بركة الله. لي بارتيسيب كاينين جوج ديال لي بارتيسيب. هو نورمالمون il y a 3 types de participe، ولكن نتوما عقلوا غير على جوج ديال لي بارتيسيب، هانتوما تفهموني علاش. كاين لو بارتيسيب باسي. لو بارتيسيب باسي هو لو فيرب تنصرفوه في الباسي كومبوزي. لو بارتيسيب باسي هو لو فيرب فاش نصرفوه في الباسي كومبوزي. مثلا aller, parler, arriver, venu, lu, fini, parti, etc. كاينين بزاف ديال لي فيرب فاش نصرفوهم في الباسي كومبوزي. Après, on a le participe présent. Le participe présent, allant, parlant, arrivant, venant, lisant, finissant, etc. Ensuite, on a le gérondif. Maintenant, en parlant, en allant, en arrivant, en venant, en lisant. نشرح لكم باش تفهموا هذا الشيء باش يجيكم ساهل. هنا تنشدو لو فيرب، تنشدو لو فيرب اللي تيعطيوني، مثلا الي، مثلا بارلي، مثلا اريفي، مثلا فونيغ، مثلا ليغ، مثلا فينيغ، مثلا بارتيغ، مثلا دونسي، مثلا شونتي، اكسيتيرا. شنو تنشدو تنشوفو واش تيتصرف مع لو فيرب اتر، مع لو بارت، مع لوكسيليير واش اتر، ولا مع لوكسيليير افوار. الا كان تيتصرف مع لوكسيليير اتر، مثلا تنقولو جو سوي الي، جو سوي الي، ولكن انا ما تناخذش هذيك جو سوي، تناخذ غير لو بارتيسيب، لو بارتيسيب ديالو، باش شنو هو اللي تيكون عنده في هذيك لاف وراه لوكسيليير، تيكون لوكسيليير وتيكون عندي لو فيرب مصرف في الباسي كومبوزي، تنقولوا في لوكسيليير ديال، تنقولوا لو بارتيسيب باسي ديالو هو مثلا فيرمي، بارلي، الي، فوني، لي. هذا هو لو بارتيسيب باسي، عقلوا، هذا هو لو بارتيسيب باسي، هو اللي تيكون ورا مثلا هذاك اللي تيكون عندنا l'auxiliaire avoir ou l'auxiliaire être. Après تنمشيو كاين لو بارتيسيب بريزون. لو بارتيسيب بريزون شنو هو؟ هانتوما بكل بساطه شنو تتشد دابا مثلا لو فيرب الي، لو فيرب الي، الي نورمالمون ا دو ال او ار. انا باش عرفتو هذا تروازيام جروب، عرفتو بهذيك او ار، حيت قلنا جميع لي فيرب او ار سون دي بروميير تنتميو للجروب الاول ما عدا الي. الي شنو تنحيدو له هذيك او ار وتنزيدو ا ان تي. عاوتاني بارلي، بارلي تنحيدو او ار تنزيدو ا ان تي تولي بارلون. arriver تنحيدو او ار تتولي arrivant. venir تنحيدو اي ار حيت اي ار باش نعرفتو تروازيام جروب شنو تتولي venant. lire، lire تنحيدو ار او وتنزيدو تنحيدو نورمالمون ليغ، ليغ تنحيدو ديك الار او وتنزيدو اس ا ان تي. عاوتاني نفس فينيغ شنو تنزيدو دو اس ا ان تي، نفس الشيء ما كاينش حاجه. هذا لو بارتيسيب بريزون، allant, parlant, arrivant, venant, lisant, finissant, partant، كاينين بليزيور. فهمتوا؟ لو جيرونديف شنو هو لو جيرونديف؟ تنشدو هذا تنزيدو له غير تنقولو اون الون، اون بارلون، ها انتوما هو هذا تنزيدو له غير او ان. en arrivant, en venant, en lisant, en dansant, en partant. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ ما كاينش حاجه صعيبه. نكملوا. قال لك لو بارتيسيب باسي امبلويي افيك لوكسيليير، هذاك الشيء اللي قلت لكم هو دابا بالفرنسيه لوكسيليير être ou avoir sert à conjuguer les verbes au temps composé. تتصرف لي في لو طون كومبوزي. مثلا جو سوي الي هذا او باسي كومبوزي، حيت هذا تيكون جو سوي الي تناخدو لو فيرب être في البريزون. مثلا جوغي بارلي هذا بارلي فاش في الفيتور انتيريور، حيت جوغي بارلي. ابخي عندنا جيتي اريفي، هذا اريفي عندنا لاحظتوا هذا لامبارفي ديال لو فيرب اتر، اذا تنقولوا لو بلو كو بارفي. فهمتوا؟ لو بلو كو بارفي اللي صرفنا لو فيرب arriver. Après, on a le participe présent et le gérondif. هادو sont invariables، c'est-à-dire ما عندهمش علاقة سوا ما عندهمش علاقة بلو جونغ وما عندهمش علاقة بلو نومبر. ما تنقولوش زعما كاينين بزاف غادي نزيدو اس، ولا كان مؤنث غادي نزيدو او، ما تنزيدو عليه والو، تيبقى هكاك، تيبقى ديما على فان ا ان تي، ا ان تي، سواء كان بزاف سواء كان واحد تنصرفو يعني ما عندوش علاقة لا بالعدد
لو نومبر ما عندوش علاقة بلو جونغ اللي هو الجنس واش ذكر ولا مؤنث. درس ساهل ما فيش حاجة صعيبة، ما فيش حاجة صعيبة. عقلوا غير على هاد لو بارتيسيب باسي مثلا الي بارلي اريفي في فينو لي فيني سو سي كاينين بزاف كاينين على حساب لو فيرب. مثلا عاوتاني مثلا allant parlant arrivant venant lisant finissant. après عندنا en allant en parlant en arrivant en venant en lisant. هذاك الشيء ساهل ما كاينش حاجه صعيبه. ندوزو لواحد ليكزارسيس باش تفهموا ان شاء الله هادشي هذا. قال لك relever les participes dans les phrases suivantes et classer les selon qu'ils sont passés au présent. غتجبد لي هنا لي بارتيسيب وتكتب لي واش غتكتب مثلا غتشد لي بارتيسيب باسي غتصرفهم تحطهم بوحدهم، لي بارتيسيب بريزون تحطهم بوحدهم. نعطيكم غير اكزومبل باش تفهموا في الفراز الاولى. مثلا لا سيكريتير a pris des notes en parlant au téléphone. en parlant au téléphone. غادي نمشيو هنايا a pris. pris هو لو فيرب prendre. لو فيرب prendre في الباسي. اذا pris هو لو بارتيسيب باسي. غادي ندير لو بارتيسيب باسي هو pris. en parlant هذا جيرونديف. و parlant شنو هو؟ parlant هو le participe présent. عاوتاني تهبط لا دوزيام فراز. La société cherche une secrétaire connaissant plusieurs langues. Elle s'est fait mal au dos en soulevant une caisse lourde. Le professeur a inventé une nouvelle méthode de travail. Les élèves travaillent en s'amusant. Il a obtenu une bonne note en français. Les élèves ont fini leur devoir. La fortune ne vient pas en dormant. En marchant un peu plus vite, tu es arrivé à l'heure. Voilà, هاد لي فراز هادو غادي تختاروا لي لو بارتيسيب بريزون اي لو بارتيسيب باسي. وحاولوا توقفوا لا فيديو، غنعطيكم واحد 10 سكوند اي ابري ان شاء الله غادي نديروا لا كوريكسيون. نتوما وقفوا لا فيديو باش تجاوبوا على خاطركم. فوالا نديرو ان شاء الله لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس هذا. فوالا كيف تتشوفوا لو بارتيسيب باسي مثلا كاينه بري كيف قلنا هنا في عاوتاني نمشيو نشوفوا هاد لا فراز هادي، نمشيو فراز باغ فراز. هادي فيها عاوتاني بارلون اللي هي بارتيسيب بريزون. لا دوزيام فراز فيها كونيسون. كونيسون الوغ كونيسون لو بارتيسيب بريزون. هادي فيها في il s'est fait هذا مصرف مع لو فيرب être. في ها هي في اذا لو بارتيسيب باسي. عندنا سولفون. سولفون لو بارتيسيب بريزون. après عندنا inventer. inventer هو لو بارتيسيب passé. Une nouvelle méthode là. Les élèves travaillent en s'amusant. S'amusant le participe présent. après عندنا il a obtenu. هذا le verbe obtenir fait participe présent. هذا après عندنا ils ont fini. fini le verbe finir. Voilà le participe passé. La fortune ne vient pas en dormant. Dormant, le participe présent. Après, voilà, tu es arrivé. Arrivé, هو le participe passé. وعندنا هنا en marchant, le participe présent. Voilà, le participe présent. Alors كان هذا هو ليكزارسيس، حاولوا ديروا لا كوريكسيون ديالو وهكا بداو تراجعوا اشاك فوا هاد لي كور اللي تلوح لكم. راه غادي نحاول نفاسيليتي عليكم لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز او نيفو ديال السادس ابتدائي باش يجيكم ان شاء الله داكشي ساهل ودوزوا ليكزامان ان شاء الله بكل بساطه وتجيبوا نقاط زوينه. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو، تخليو لي كيجاكم في لي كومونتير وتابوناو الا كنتم ما ابونيش. تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. كان معكم عماد الزنيتي، السلام عليكم.